حالة من الحنين للزمن الجميل فرضتها أغنية جديدة للفنان المصري أحمد سعد، فبعد طرحه أغنية يا تمرحنا انقسم الناس حول مؤيد لإعادة غناء أغنية الفنانين الكبار بطريقة جديدة وبين رافض. نتوقف مع جزء من أغنية تمرحنا بصوت مغنيتها الأصلية فايزة أحمد والفيرجن الجديدة أو النسخة الجديدة للفنان أحمد سعد. يا تمرحنا يا تمرحينا خليتي بينا وبعدتي عنا الورد كله كله كسر جناين وش معنى انت اللي شرده منا يا تمرحينا يا تمرحينا خليتي بينا وبعدتي عنا الورد كله كسر جناين وش معنى انت شرده منا بالليل بنسال وبالنهار عشان يبلغ شو اللي احبه وطلع ليهم الانتظار ولا فيش بقلبك ريحة المحبة الورد كله كسر جناين وش معنى انت اللي شرده منا يا تمرحنا يا تمرحنا الورد كله كسر جناين وش معنى انت اللي شرده منا يا تمرحنا يا تمرحنا.